ما عمرك حلبتي عائشه؟ نحلبو ان شاء الله. ما عمرك حلبتي؟ عمرني حلبت. غادي تعلمي الطريقة ديال الحليب البقرة ان شاء الله باذن الله يكون معك با قدور. حنا ما كرهناش لو كانت الوالدة صحيحه هي اللي تعلمك. الفيديو الجاي ان شاء الله غنديرو شي طاجين سوسي وغنلبس فيه ان شاء الله لبسه سوسيه، غيكون سوسي على حقو وعلى حقو طريقو ان شاء الله. المهم وراه جايين فيديوهات زوينين ان شاء الله، خص غير تقاد الدار ان شاء الله باذن الله. الوالدة كيف بقيتي شوية؟ ايوا شوية، اللهم لك الحمد. جيت لقيتينا واجدين. خالتي هانيه ها بنتي كيف بقيتي؟ ايوا شوية الحمد لله، الحمد ربي ونشكروه. تبارك الله عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. ايوا الوالدة راه عاد جات من الطبيب هذا الصباح. مشينا ولدي. ايوا الله يشافيها الوالدة ما يكون عندك باس. امين امين. كتخلي الدار خاوية والله العظيم، والله الا كتبقى بلاصتك. ايوا الوالدين يطول عمرهم، ما كاينش بحال الوالدين اخوتي في الدار، والله ما كاين بحال والله العظيم. والله هذا ما كرهناش يا ولدي، الحمد لله. ياك زين تبتلي ربي غير المؤمن، داكشي اللي كاين الحمد لله يا سيدي. الحمد لله. السلام عليكم، قولي السلام عليكم يا مشاهدين. السلام عليكم يا المشاهدين، يا حباباتي يا خواتاتي، راه دعاو معاك مساكين. قولي يا حباباتي يا خواتاتي يا بنياتي، يا حباباتي يا خواتاتي يا بنياتي يا وليداتي، الله يكثر خيركم ويخليك عليكم. الله يرضي عليك. قالوا لي بناتي ووليداتي، قالوا لي راه درتوا لي التعاليق زوينين وتدعيو معايا، الله يعمل سيدي ربي يوقف معاكم ويكون عوينكم. امين. الله يرضي عليكم وليداتي، راكم وليتوا وليداتي وبنياتي، الله يحفظكم ويستركم وينجيكم من الافات وينجيكم من شر الخلق. امين يا ربي امين. ودعواتكم معايا وراكم تدعيو معايا، الله يعمل سيدي ربي يحفظكم ويستركم. امين يا ربي امين. راه يا وليداتي الصحة هي الشيء، صحة هي كلشي يا الوالدة. يا ولدي كلشي كيعيط، كلشي كيعطينا الوصفات اللي كيعطينا داك. الله يعطيهم شحال عيطوا لي الناس، والله الا عيطوا الله يعطيهم مقام في الجنة ان شاء الله يا ربي. امين يا ربي. اللي يعطيهم ما يضرهم في صحتهم. امين يا رب. شكرا على الدعوات ديالكم المشاهدين، والله يخطيكم والله يخليكم والديكم، واللي مرض الله يجعل ربي يشافيه. ورا الوالدين اخوتي هما كلشي، هما كلشي، الله يسمح لنا بالوالدين. المشاهدين البارح انا راه دزت عند ناديه، خليت لها الفلوس ومع جا عندي النجار الويدات الصباح. والله يعاونك اولدي، الله يعاونك. ناديه كاع بحالكم، بحال اللي حضر معايا يكفي. واحد انا نتوما وليداتي كلهم كيف كيف، وانت مشغول ديتها وانت مشغولة ولدي. فاش كان بعدا الفلوس، فاش كان بعدا الفلوس اللي عطيتك فاتنا الله الا دانا سعيد ولا عاوتاني جابنا خويا حميد ودينا حنا وياه. اسمح لي نادي، انا جا عندي النجار على حساب بيت النعاس ديال الوالدة الصباح كان غيجي قال اخويا، قال اخويا درت لك الوالدة واحد بيت النعاس واعر، والله يدير لك وغندير لك واحد الناموسيه عاوتاني واحد ال matelas médical واعرة، غتبقاي تنعسي ومرتاحه. دزنا عند الشركة ديال النجار، عطينا واحد l'avance على حساب بيت النعاس ديال الوالدة، ومازال ما تغديناش. كنا غادي نتغدى انا وعائشة، كنا غادي ناكلوا الحوت، وقالت لي عائشة والو ندوزو عند خالتي تمشي معانا. والله يعطيها وعيطنا لها، قلنا لهم عاد تغدينا قالك والو يلاه وصافي. شكرا لعائشة ولا لا خطيها. تبارك الله على عائشة، الله يبارك فيك، وتحياتي لكم يا المتابعين، كدرتوا كلشي بخير. شكرا بزاف على التعليق اللي كتخليو لينا، الله يجازيكم بالخير، ودعيو مع خالتي بالشفاء ان شاء الله. الله يشافي الجميع والله يشافيها. وشكرا ناديه بزاف، قابلاتها والله العظيم وكتعطيها الخاطر. وخالتي بالعكس، سوا نقابلها انا سوا تقابلها خالتي ربيعة بحال والله العظيم بحال بناتها. والله لا العربية ما كاين لا اطباء لا والو، داكشي علاش والله لا مساكن قالك خليها ما تديهاش، راه بحال بناتها حتى هما ما كيخليوها دير حتى حاجة، الوالدة اللي نفسها ما كتهنيهاش. لا ما تيخليوهاش، الله يعمر بهم، لا تيخليوها لا اختي ربيعة لا ربي يخليك. والله الا قالك خليها هنايا، قلت لهم تمشي تجلس معايا، انا غير جالسة ما عندي ما ندير، تجلس قبالتي نقابلها. يلاه توصلوا على الله، يلاه نوضي الوالدة غير بشوية عليك في الدروج ان شاء الله. يلاه لاله عائشة، الله يحفظك عائشة، الله يستر عليك يا بنتي، الله يستر عليك. امين يا رب. ايوا الله يشافي الجميع، الله يشافي جميع المرضى كاع اللي جات الصحة كضر، الله يحفظكم وينجيكم ويخليكم حتى نتوما والديكم، الله يضركم وليدات. امين يا رب العالمين. اللي جا بصحة تيضر كضر والله العظيم شوية، والحمد لله الحمد لله. لكم المشاهدين بصحة وراحة وخيركم في داركم، قبلوا كل واحد خيره في دارو. حنا غير كنشاركوا معكم، واخا ينصر ما كيعجبوش يشارك هادشي ديال الماكلة، شحال من مرة كناكلو ما نصورش، قلت لعيشه تبقاي تصوري وتلوحوا في لاله حادة. ان شاء الله. شحال من مرة كيخرجوا كياكلوا ما كيصور، ما كيشاركوش. لا ما تيبغيش كاع يصور الماكلة، حتى انا كنقول لي صور كيقول لي لا. لا والله ان شاء الله الخطرة نبقاو نصوروا ونبقاو نحطوا في القناة ديال خالتي. ان شاء الله يا رب باذن الله. صحتكم وراحتكم. يلاه دوقي يا الوالدة شلاضه. لا زوينة والله الا زوينة. ها هي هذا ما عجبنيش. خالتي ما كتعجبنيش ما عجبكش الوالده؟ تغدينا اختي. ما عجبنيش هذا. المايونيز. مايونيز. الله يحفظك اخويا العزيز، الله يجازيك بخير اخويا العزيز. مرحبا بكم. الله يعطيك الخير. مرحبا بكم كناس بارك، مرحبا بكم. الله يحفظك العزيز. الوالده هذا راه متابع ديالنا. الله ودي الحاجه، مرحبا بك. بغيت نسلم عليك ملي كنتي داخله ساعه ما شفتك مشغول. الله بس الحمد لله خالتي، بارك الله فيك. خير اخويا. مرحبا والف مرحبا. مرحبا. شكرا. شكرا. الله مرحبا. الله يعطيك الخير. فكرني الطبقه. ما جبناكش بوق الدور. مرحبا بك. هي هذاك الشيء باش شفتش معاكم. الله سلم لي عليه ومرحبا بكم كناس بارك، فاش ما جيتو مرحبا بكم. سميتها القهوه سميتها كناس بارك الحاج جواد. مكناس بارك عند الحاج جواد. مرحبا بكم، فاش ما جيتو مرحبا. شكرا. والناس اللي جاوا معكم مرحبا بكم. الله يحفظك اخويا العزيز، شكرا. الله يطول عمرك. كيفاش قلتي الوالد؟ خصنا الكوزينه تقاد باش نبقاو نطيبوا بها ونبقاو. ايوا الوالد واش انا كرهت؟ انا تنعافر راه كل نهار كنعيط للنجار. ايوا يا ولدي والله العظيم الى الشيء والله القسم الى. ايوا واش غدير؟ ايوا واش غدير الوالد؟ لا عيشه غادي لنا الطعام ولا؟ غنديرو انا وياك. ايوا شكون غيدير الطعام، انت ولا عيشه؟ انت اللي غديروا الوالدين. انا وياها هي. واخا لا عيشه مرحبا مرحبا. لا لا يونس راه جبنا اللحم ديال العجي ديال القص. عطاك هذا اللحم ديال الطعام اللي تا يونس. قلتها له، قلت له عطيني اللحم ديال الطعام. العظيم عطاك اللحم ديال الطعام. القص مخير. لا مخير. الحمات نية الله العظيم. نقربوا لك كلشي عمي. خالي عيشه الله يعطيك الرضا. نقربوا لك البرمه. اييه البسله عيشه. هاي البسله غنقيها. نقينا البسله عيشه. عندك الموس تما ولا نجيب الموس؟ لا فين كنجيبو؟ ها هو كاين الموس، ما بغيت الطبله حدا راسي تما. صافي. كاين الموس تما. الزويته بلديه. بلاتي نقل لك البصله هي الاولى. هاد الخضره ديالها تما بعدا. كلشي خصو يتنقى ماشي غنصب. بلا يتنقى. تبارك الله على لا عيشه وشيخها. الله يهديك. ها هما متعاونين. الله يهديك. لا خليك زيت العود زيت. يعطيك الرضا، انت درتي زيت العود هنا مزيانه. ها الميها باش نغسلوه. ها هو حطيت لك الماء. هذا ما نغسلو الخضره. خمتين نقينا. نزيدك. نقيو شويه بصيله. نقي لك البصله. نعاونك نجيب شي موس نعاونك عيشه. نتعاونوا انا وياك. لا نقي لك وانت دير. لا ما تسير. انا نقي لك وانت دير. لا تعيشه بلاتي نديرو شي حاجه هنا. هذه فكرتيها مزيانه عيشه. شنو بغيتي الميكان الوالد؟ غنديرو فيها ولدي غاد باش نديو هذا نزلطو التساع. يقبلوا علينا المشاهدين. كوزينتنا راه مازال ما وجداتش. ان شاء الله غتوجد ان شاء الله وغندير لكم الشهيوات في الكوزينه. الله حنا المشاهدين ديالنا اي حاجه ان شاء الله. مازال عيشه ما جيتيش الحمص. ها؟ ما جيتيش الحمص وما جيتيش الفول. ها. خليتيهم عيشه هادو. خليتهم الفوق دابا نجيبهم عندي. سير عيشه جيبي شويه شي طبيسيل. هكا كمل باش نجيب. واخا راه نقل كذا الشيء. يلاه الوليد. دابا راه يجي واحد غيدهيني عليك الله يخصني نخرج عنده. جيبي عيشه هنا انت واجي. جيبي شويه الحمص، شي كاس الحمص وجيبي شي شويه الفول هكذاك. ندير بصيله عشان هذا غدانا غيكون مخير هذا ان شاء الله. ندير غندير بوق الدور عروستو هذا النهار. الله ضروري. احنا البصيله ديالها درناها قرعه هي عاوتاني حمراء ضروري منها. حيت مسكينه كتقرب ليا. ايوا وحنا كنتابعوا معنا وليداتي. انا تابعوا معنا اليوم ان شاء الله نديروا الطعيمه ونشاركوا معكم. حنا اي حاجه خصنا نشاركوا معكم ان شاء الله، ولا بدا نشاركوا معكم تشوفونا ونشوفوكم. ايوا ضروري. وديما خالتكم حدا بالشيفه حتى هي راه هي كتعاوننا مسكينه. دابا راه هكاك دارت لاباس هذاك شويه الحق صباح تدي معها الصباح. قالت لي نفعني ذاك الطبيب نفعني. قالت له يونس الله يعطيه الرضا داني عنده يونس. قالت له واحد الطبيب خير، قالك دار دوك الشوكات صايب بحال كانت تكذب. ايوا شو نتبعوا معاه. يلا عايشه باقي صافي قربت الخضراء. عيشه جابت حمص. لا عيشه مزيانه. حمصوا الفول. اييه. عيشه جات الحماص والفول. لا عيشه ما عندك ما تسالي باقي الدولار معاه ولا معاك؟ الله بزاف كاع. يحفظك ما شاء الله. عيشه يا ودي عيشه، هاد كاع عيشه وسكتي. ما شاء الله. هذاك عيشه. اليوم المشاهدين الطعام بطريقة باق الدور. هي بطريقة الدور هاد النهار الطعام. ديك المرة داتكم عائشة الطعام. هي. اليوم باق الدور اللي غيديروا لكم. ضروري. ما شاء الله. يا انت كي جاك عائشة وانا جا واحد السيد، الا جا عائشة واحد السيد عيط لي هذا. شوف انت اول حط ابا نجمعوا انت داكشي كلشي يكون برا ان شاء الله. اجي وين دابا الا جا شي داير مع شي واحد السيد غادي دابا غتكمل لينا الطعام تكمل. نخليه عشا تكمل ان شاء الله. الا ما الا هو جا دابا قال لي واحد جوج قسمين ولا 4 ساعات جاي مسكين مني فران، عندي واحد السيد عايش الشغل. مسكين. ايوا ضروري خصني نتلاقى به ان شاء الله. ضروري. ولكن الخضيره ناقصه شي حاجة عمي؟ لا ما ناقصه والو حتى حاجة. كاينه انت الخضرة كاينه انت واحد الله بلاتي. ها واحد واحد جوج ثلاثة اللحم. لا عمي ماشي ما قالتش. سير الوالد يلاه. واخا عاود حسب حسب الوالد دابا يلاه. اسيدي كاين القرعة الحمراء والقرعه الاخرى ال courgette، وكاين خيزو، وكاين اللبت. حسبي عيشه خلينا ها انت كاينه القرعة الحمراء، اييه، كاين هاد ال courgette، اييه، كاين خيزو، كاين اللفت، اييه، 1 2 3 4، كاين غير 4 عمي. 4 اكثر 4. ايوا اليوم قولي باقدر غيدير لنا كسكسو بربع خضاري. خص ماشي 7 خضاري. لا خص الدنجال، خاص ديك الاخر ديك الكرم كاين راه فوق. راه كاين حق هذاك غادي نجيبوه ان شاء الله. كرم باكر واخا تنديرو بنتي ما كياكلو حد، غير كان كنديروه صافي ما كاينش اللي كياكل. لا ما كياكلو حد. خلاص غنديرو الطعام. حتى الخضرة عيشه اليوم ما كاينش الغاشيه، ما نقووش بزاف. لا ما كاينش بزاف. والطعام زيدون حنا راه ما عندناش الدراري مع الطعام. ما كياكلوش بزاف. لا والو الدراري الطعام عندهم. عندك عمي عندك. تفق الخير. لا تعيش. بلاش نديرها لك تما كمل انا نحطها لك تما. واخا كرد عيشه كرد. صافي عيشه داكشي ديرها تما. نحطها لك عمي هنا. ولكن الخضرة كتقطع رقيقه يا عمي. ياه. تذوب لينا. ويلي. لا شوف كي درتي لهاديك. ما غنديرو بوحدها طيب هذيك. لا واخا تعجبك. هذيك ما غنبغيش مع الخضرة هذيك. خيزو ما ديرش لي بحال هكا عمي، خلي خيزو راه غنصايبو لك في الاخر. واخا. نرقو زعما انت وليتي كدير الاخطاء ياك. لا ما نديروها. عائشة صاوبي لنا البصله، صاوبي الكاميرا البصله ديال فوق اللحم. هي بصله. بس عمي نديرو الحينات هما الاولين. عائشة لا ديري بصله بعدا عائشة. عائشة ما عطيتيش التحية للمشاهدين. تحياتي لكم يا راه كاع كنا ما عطيناش التحية للمشاهدين هاد الصباح. تحياتي لكم يا المتتبعين، كي دايرين لاباس عليكم كلشي بخير، نتمنى الله يلقاكم هاد وقبلوا علينا مزيانه ان شاء الله. وقبلوا علينا انا وعمي قدور، وجمعه طيبة ان شاء الله، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وبطول العمر يا ربي. المهم قبلوا علينا انا وعمي قدور، غنديروا لكم كسكسو وغنشوفوا ان شاء الله كي جا كيما جا غنقولوها لكم ان شاء الله. ضروري ما يجي غير مزيان ان شاء الله عائشة. ان شاء الله عمي عائشة ان شاء الله. قال لك كيما دارتو العميه ياكلوا ولادها. ياك. الله مشاهدينا كيف سمحتوا لي لاباس عليكم، ضروري نشاركوا معكم اي حاجة وليداتي، وتابعوا معنا ان شاء الله. النهار دايرين الطعيمه ودايرين نهار عيد المؤمنين هاد الجمعة هاد النهار، وداروا قلت له عائشة وانا قلت نديروا طعيمه طعام داروا الجمعة خصو يكون حاضر. وراه بزاف الناس يا عمي والله العظيم الا انت عرضني واحد السيد قال لك والو تغدى معايا، شد ليا مسكين قلت له والو، قال لي والو باقي خسرتيها معايا. قال لي دايرت كسو هاد النهار وعندي شي ضياف، قلت له ودي لا والو ما نقدرش والله الا ما بغيت نقول لك. قلت له اجي ندير الطعام هاد النهار العيشة هاد النهار. والله كان عارض عليك شي واحد الوالد؟ عرضني واحد السيد والله ما بغيت نمشي، عيط لي والله العظيم. ايوا هذا بنتي نشاركوا معاهم. تبارك الله عليك يا عائشة. الله يبارك فيك. وراه عمي بزاف الناس اللي تيعجبهم الفيديوهات ديالي انا وياك، يقول لك مازال المشاهدين ديالنا ان شاء الله، مازال نديروا الكانون ونديروا الطواجن ان شاء الله، وغادي نصاوبوا دابا غتصاوب الفران ديالنا والكوزينه، نعاودوا نديروا برا ان شاء الله، نديروا الوالد ويزيد لنا شي حرشه ان شاء الله. ماشي الحرشه يوسف كذا كاع غزاله. الوالد عائشة ما غادي طيب لا في كانون لا والو والو لا والو الوالد. يا اش بغينا نديرو بلا ما ماشي بها تكون معنا بدويه. انا عايشه نزرق هذا عيشتكم ضروري شوية، حنا عيشه ماشي انا زعما باش. حنا غير نشاركوا مع المشاهدين وما غير تبان معنا في الفيديو صح. تبان معنا ومعيشه ولدي ما ضربوش دابا تمارة. الوليد كاين بعض الناس دابا كيشوفونا كنشاركوا معاهم هاد الفيديوهات ديال العروبية ديال فران المسيرة ديال كانوا كيحسب لهم حنا راه عايشين هكاك. لا بالعكس، راه شوفوا دابا غير ديك اللقطة اللي كتشوف في الفيديو راه غير ديك اللقطة، ماشي حنا دائما كنطيبوا في الكانون ولا دائما كنحلوا. ربيعة تطيب في الكانون. ما كطيبش كاع. ولا ما ربيعة بغيتي. والله العظيم الا الشمس ما تضربهاش، يعني ما كاينش كاع. دابا قلتي علي كاين عيشه اللي عملتي دابا. هادي شهادة الحق. ما كاين حتى شي حاجة. دابا هما المشاهدين كيحسب لهم حنا راه حنا عايشين ديك الحياة لا. ديال المراة كتمشي تحطب لا، لا، لا. وكتخبز في فران المسيرة يوميا ديال الكشينة. ديال المشاهدين. حنا كندير لكم فيديوهات بحكم حنا في العروبية كندير لكم محتوى العروبية، راه من غير الفيديوهات راهم العيالات ديالنا كيعيشوا بحالكم بحال بحال المدينة المدينة. بحال المدينة دابا. والله العظيم ما كاين حتى شي حاجة، ما كاين زعما كاين شي فرق. عند بالكم راه حنا كنخبزوا في الزنقة ولا كنحلبوا البقار ولا كنسرحوا النعجر، ما كاينش هادشي المشاهد، غير ديك اللقطات اللي كندير لكم في الفيديو لحقاش يونس كيدير محتوى بدوي، هادشي اللي كاين. الله يعطيك الصحة لاله عائشة. الله يحفظك لاله عائشة. عيشه هاي عيشه تبارك الله عليها. ها عيشه تبارك الله عليها عيشه وخلاص. قلت لك عمي راه بزاف قريت صراحة انا ما كنقراش تعليق بزاف، ولكن واحد التعليق قريتهم كيقولوا لك راه بغينا النمرة ديال عمي قدور، شي 7 ديال التعاليق تقريبا باغي الحواله. ياه مرحبا بنتي. شي من المكناس شي من الافران. مرحبا بهم بنتي اللي بغا مرحبا بهم، نصاوبوا معاك التمام بحال اللي جاي من عند الوالد ديالو. قريت بزاف. وحاجه اخرى عمي، المعزه اللي كنتي كتحلف فيها راه قالت لكم الحاجة خلاص راه كانت حامله. وكيقدر الحاجة هذا الحق. وما خصكش تحلبها لحقاش لا كنرجعوها خريه ماشي نحلبوها. لا لحقاش حرام يمكن عمي تحلب فيها وهي حامله. غادي تطيح قال. ماشي على حساب الطيح ماشي. غادي تطيح. مزيانش عمي. لا بركة يشرو الخضرة. نزيدو هذه واقيلا. بقيتو كتهضروا نسيتونا في الطريقة ديال الطعام. احنا خدام الطريقة. يا الوالد ما تزعمش علينا. دابا قلت لك عائشة دابا اش غادي نكملوا؟ غتحرقي لنا هذا الشيء. وغتعزلي القرعة الحمراء غديرها واحد الطويل وطيب وحدها. هي وهذه. ديري لها واحد شوية ديال المليحه معاها. وخليها طيب وحديتها من تقلبها من طيب خليها تطيب هذا ان شاء الله يطيب الخضرة ورميها مع المرقه هذيك الساعة، رميها فوق المرقه تمرق شوية معاهم وسدي ديك الساعة. ان شاء الله. وهاتي ناضي سقينا الطعام ديالنا. لا عمي ما ديرش صافي خليها بحال هكاك. لا غنفرقوها على جوج. الله يعطيك الصحة الوالد وصافي. لا لا اطيب انا وعيشه ان شاء الله الطعام ديالنا غيكون واعر هذا النهار. ان شاء الله يعني باين. نشاركوا مع المشاهدين ان شاء الله. ان شاء الله. هاد البصيله عيشه غادي نديها شوية، عندنا غير جوج بصيلات. ان شاء الله. بصله مزيانه كتزين الطياب. حتى هذا خلاص راه باقي طري. عاد جبتيه عاد جبتو هذاك، جبتو من البلاد ديالنا من الفوق. عرفتي على رويحه كطلع. عيطتكم امبارح ندير واحد الفيديو مع المشاهدين ساعة من نعتولي فيديو مع المشاهدين. خيرت مع الماكينة كنحصد. لا حتى مشينا عند خالتي. ومعاه فوق ديك البلاد عندنا وكاين الباكور تما كاين كلشي. وساعة ما دابا نديرو ان شاء الله. دابا نديرو ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله عمي. هذه عشاء تزيديها. نزيدك. ايوا صافي عشاء هذا هو الخضرة انت دابا هي ناضيه. كلشي ناضي عمي. ها كلشي ناضي دابا. صافي دابا ديري عشاء الحمات هما اللي فوق هذيك. ان شاء الله يا ربي. وغتطلع عشاء نطلعوا نحرقوا داك الشيء. ان شاء الله. ونجيب البوطه هنا ولا تطلع الفوق؟ لا طلع الفوق حسن عمي. واخ. كلشي واجد الفوق. واخ. سير دابا ردي تما انا نطلع في الفورنو. دابا نديرو الحيمات ديالنا، غنحطو اللحم ديالنا. فرقي كل وحده ديرها بجهة. لا ساعة نفرق. باش داكشي. تا العيشة. ياك. الله يعطيك الصحة. يلا انا العيشة. دابا عطري ديري الربيع. دابا غادي نديرو العطريه، خلاص العطريه راه كلشي كيعرف العطريه ديال السكسو déjà وريناهم. يعني بلاتي نوري عاودوا نوريهم ما فيها باس. عايشه عندك تقويناش الملحة انت بزاف. لا غنديروا الملحة بالقريعه. كاين هنا عايشه. هنا كاين الملحة، كاين الخرقوم، كاين البزار، كاين السكنجبير، كاين القزبور. ما عايشه الملحة شوية. الملحة ما تنحملهاش انت الملحة بزاف. صافي انا كنخدم بيدي ديال نقي. هذا عندنا النص ديال. مخير. انت عايشه القريعه. دابا غادي نديرو الحمص. اييه. سير على الله ديري فويلات. نديرو الفول. هاد حارة راسها تا عائشة. لا ديك الاخرى ماشي. الاخر انا الثالثة. غادي نديرو زيت العود مخلطه مع شوية زيت الرومية. بسم الله. الله يعطيك الصحة لاله عائشة. ما تزيدش شوية زيت عائشة بركة. ها؟ الزيت. بركة. حيد عائشة. صافي غنطلعو الفوق يتشحر. عائشة ما طلع داكشي يتشحر. هادي غادي هي معزولة مع هادي مليحة خلاص تما. هاد القرعة غادي نعزلها باش ديرها عائشة بوحدها، راه مغسوله. سمعتي عائشة؟ هادو تديرهم بوحدهم يطيبوا لنا. لحقاش خلاص ديال كيطيبوا هاد الكرة. هادشي اللي كاين. وهادشي عائشة غادي ديري خلاص هاد الخضرة غادي ديريها. صافي راه باقا واحد القرعة حمراء عندي هنا. حيدها. دابا لاله عائشة الخضرة ما غديريهاش كيما المرة. لا ما غاديرك بحال. لا دابا هادي غادي نديرها بوحدها. شوفي غير واحد شوية. لحقاش ديك كنا درنا بالدجاج. عائشة ديري هادي طيب بوحدها. وهادشي وهي الخضرة غادي طيب مع اللحم ان شاء الله. وباش طيب الخضرة مع اللحم ديالك وتفوري الطعام ديالك ان شاء الله. غادي تردي هادي فوق ديك الخضرة اللي طابت، تمرقي شوية صافي وحنا ناضيين. تبارك الله عليك الوالد. انا كي ناضي. لا عندي خاطر عارف. ما تيش عايشه بغات ديريها. اللهم بارك. مطيشه. مطيشه غنديرها ماشي دابا عمي بلاتي. لا تيش شحال ديري مطيشه. غادي نحكم صافي غنطلع من الفوق. غنزيد. سيري هذه مطيشه هي هما 4. وديك الساعة شوفي اللي خاصك تزيديها. صافي ان شاء الله عمي. هاد القرعة عيشه الخضرة هي. حرتها هما. انت راضية عيشه؟ صافي. ها؟ صافي عمي. نديو هذا نخرجوه. عائشة. نعم. الوالد صافي مشى. صافي خلانا. دابا يرجع ان شاء الله. ماشي بغيتي راجل يرجع. ايوا قبلوا علينا المشاهدين. والله حنا كندير لكم الشغالات غا هنا في الدار واخا مازال ما كملاتش بالاصلاحات. والله العظيم. راه البارح مشيت انا وعائشة عند النجار باش ان شاء الله الامور غتقاد اقرب وقت ان شاء الله باذن الله. قد ما فات وكيف قلتي غير صبروا معنا. المهم حنا ما بغيناش نخليوكم بلا فيديو، فاي حاجة كنديروها قبلوا علينا وخلاص. خلاص يونس هنا راه درنا كلشي، غادي نمشي نطلع يتشحر ياك وصافي غنطلعوا هادشي كامل. غادي نطلع غادي نديرو تشحر وغادي نطلع تفوري هنا. لا غنفورو الفوق. الفوق ياك الفوق يونس غتبع لك. ياك ما هبطكم الفرن هنايا؟ لا دابا الجليج نخاف على الجليج هذا ما كاينش فين تحط الفرن. ما كاينش فين نحط فرن. يلا تابعوا معنا المشاهدين. دابا بقدر هو غشنا، انا كنت عوال على بقدر هو اللي يدير كسكسو من الاول حتى للتالي. مسكين راجل. دابا يرجع قال لي غنرجع دابا. ايوا المهم راه حتى هو دار اللمسة ديالو، حتى هو قطع الخضرة دار كلشي مسكين. المهم غير يرجع وغادي نكملوا انا وياه ان شاء الله. خلاص غنطلع يونس كيف قلت لك غادي يتشحر وغنطلعوا الخضيره ديالنا وغنطلع نشوف سكسو نديرو يفور وانت غتبعني بكاميرتك. يلا يونس. نعم لاله عائشة. دابا خلاص هي الخضيره ديالنا هنا، هذاك الاخر اللي شاركنا مع عمر رديتو كيتشحر. وهنايا هاد ال courgette وهاد القرعة الحمراء كنديرو هنا لحقاش هو دغيا تيطيب. وصافي وخلاص. انت راك باقي بلا فطور. مازال طيب لك البيض، غنطيب له البيض البلدي ما شاء الله. دائما يونس كيفطر بالبيض، انا كيموت على البيض. ايوا صافي خلاص. هادو راه ملي غيقرب غنردهم، وهذا خلاص غادي نديرو طيب. ودابا غادي ندير لك فطورك ان شاء الله. الله يحفظك لاله عائشة، الله يخطيك عليا. امين يا ربي امين. الله يخطيك عليا مدام. امين انت اللي يخطيك علينا يا ربي. يونس. نعم لاله عائشة. فطرتي؟ فطرت الله يعطيك الخير. دابا با قدر هرب مشى مع داك السيد، حنا عولنا عليه كمل لينا الطعام. ساعة هرب وقيلا خاف، قال لي خاف ما يجيش هو، خاف يجي كسكسو ماشي هو هذاك. والله الا هرب. دابا عائشة ما عندك ما ديري كملي صافي ان شاء الله. والطريقة راه عارفينها المشاهدين، راه كيشاركتي معاهم الطريقة ديال التفوار ديك المرة. خلاص راه كاع البنيتات عارفين دابا كيف كيفوروا، اللي ما عارفاش راه تدخل خاص اليوتيوب، حتى حنا غير كنتعلموا خلاص. ايوا صافي هادشي اللي كاين. ايوا تبارك الله عليك لاله عائشة. نقول للمشاهدين مع السلامة ان شاء الله. يلا لحقاش انا عندي شي شغل وما نكمل معاك الطريقة حتى نشوفوا كسكسو كي غيطلع. ولكن دابا حتى انا عيطوا لي شي ناس خصني نمشي عندهم، وسمحوا لينا المشاهدين. الله يلا والفيديو الجاي ان شاء الله المشاهدين، ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله غنديروا شي طاجين سوسي وغنلبس فيه ان شاء الله لبسه سوسيه، غيكون سوسي على حقو طريقو ان شاء الله. المهم وراه جاي فيديوهات زوينين ان شاء الله، خص غير تقاد الدار ان شاء الله باذن الله. لا دابا حتى الفيديو الجاي غيكون ان شاء الله بالطريقة ما عمرك حلبتي عائشة. نحلبو ان شاء الله. ما عمرك حلبتي؟ عمرني حلبت. غادي تعلمي الطريقة ديال الحليب البقرة ان شاء الله باذن الله. غيكون معاك با قدور. حنا ما كرهناش لو كانت الوالدة صحيحه هي اللي تعلمك. والله الا حتى عمي كيعرف ما شاء الله. با قدور كيعرف وخاص ان شاء الله. الله يشافيها يا ربي. وشوفي حنا بقاو تبقاي تجربي هذه الحياة اليومية ديال البادية. ونبقاو نبارطاجيو مع المشاهدين هذا الشيء. داكشي اللي هذا الشيء كاين. المشاهدين ماشي كيعني راه عائشة تبقى تضرب تماره لا، لا. ولا شي حاجة. راه لا، كاين بالعكس. المشاهدين اللي غالطين كيقول لك ها انتم غتزيدوها العروبية، ها تماره، ها والله العظيم المشاهدين اللي راكم غالطين. الناس اللي كيقولوا هذه الهضرة هذه قسما بالله الا حنا الحياة لا، ديالنا لا. بحال راه حنا عايشين في المدينة. مدينة، اه. قسما بالله كلشي متوفر الحمد لله. هذاك الشيء اللي كاين. كلشي الشغالات. واش عمرك شي مرا عندنا عائشة كتخرج لا، تكسل نهائياً. الكسيبه؟ لا، لا. عمرك شي مرا عندنا كتخرج تحش البقر؟ لا، لا. نهائيا. ما كاينش هادشي كاع. انتم كتشوفوا غير ديك 20 دقيقة ديال الفيديو كيسحب لكم واش حنا نهار كامل ولا دائما. دابا هذا هو. راه ديك 20 دقيقة خلاص كنصوروها لكم، راه حنا كنحلبوا ولا حنا كنطيبوا الخبز في الفران ديال العواد. المهم غير هذيك 20 دقيقة غير في التصوير، راه ماشي داكشي زعما دائما لا بالعكس. تبارك الله عليك لاله عائشة. يلا ما نقول كاينش للمشاهدين داكشي. مع السلامة. ايوا يا المتتبعين مع السلامة، خلينا لكم الراحة الى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم. السلام عليكم.